هنايا هاد البلاصة فين كنتواجدو، هنايا فين جبروه، هنا فين لقاو في عين المكان قرب هاد البلاصة هادي. دابا هنايا بنادم يحضي راسو، يحضي راسو بزاف، لان هاد البلاصة هادي كتعتبر خطيرة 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 بزاف. ها هي هنا فين نجبرو بلا ما نسميو، لان شي فاجعة كبيرة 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 بزاف. هنا فين نجبروه، هذه هي البلاصة. انتظروا معايا واحد الدقيقة هنايا، واحد الدقيقة، بما لان هاد البلاصة هادي الا شفتيها راه هي راه ما كتبانش لبنادم بزاف اللي كان داير شي واحد. يعني هنا بنادم واخا كيدير اي حاجة ما كيقشعوه ما كيجبروه ما والو، فهمتي كيفاش؟ هاد البلاصة هنا فين جاو، هنا فين عاقوا بالناس، هنا فين حسوا بلا كاينه شي حاجة هنايا. هو اش نقول لك، بنادم يحضي راسو، بنادم يحضي راسو ويحضي وليداتو. هنايا فين نجبرو الشوا والماكله، هنا فين نجبرو البيتزا. انوض انتم خصكم عاد تشوفوا هاد الجرائم.